تواصل معايا من السعودية وفهمني غلطي أو فهمني الشيء اللي أنا كنت أجهله. ليش بعض المشاهير يتورطون بمشاكل هم في غنى عنها؟ يعني مثلا في واحدة راحت أعلنت في مكان محظور خليجيا، سعوديا، خليجيا، عربيا، عالميا، ورطت نفسها وأبوها يعرف كل القوانين. المهم أنا بقول لك ليش، لأنه ما في احترافية في التعامل. المفروض توقع مع محامي، فأول ما يجيك زي كذا دق عليه، حضرة المحامي، ألو، ها عندي الموضوع كذا كذا كذا، ولا واتس ينفع أسويه ولا ما ينفع؟ بس حابة أقول للتعليقات السلبية اللي صارت إنه انقال كلام كتير كبير عن عمري، يعني كتير كبير عن عمري إنه أنا أدعم شيء ما أو أنا ألم تبرعات لفئة.